السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلى أجل غير مسمى هو عنوان المشهد في ليبيا لأكثر من 10 سنين، فبين طرف وطرف تعود الجهود الأممية في كل مرة للأسف إلى نقطة البداية، بداية لطريق يبدو أن الخلافات الداخلية والخارجية قد توهته عن منتهاه، فمسار حل الأزمة في هذا البلد اليوم قد تشعبت سبله وتشابكت وسائله، فأخر الوصول إلى خط النهاية المأمول. فلصالح من حكم على الجارة ليبيا أن تكون دولة مؤجلة، وما السبيل للليبيين من أجل نقض هذا الحكم؟ وإذا كان الجميع يدعمون المساعي الأممية في هذا الملف، فمن يناقض أقواله بأفعاله لصالح إيطال الأزمة في ليبيا؟ وأخيرا، أي دور لدول الجوار في إنجاح مهمة المبعوث الأممي الجديد لكتابة عنوان بديل لعناوين التأجيل والتأخير؟ أهلا بكم مشاهدينا في هذا العدد الجديد من برنامج بتوقيت الجزائر، الذي سنناقش فيه تطورات الملف في ليبيا، وكذلك سيكون لنا حديث في منتهى هذا العدد حول الاجتماع التحضيري لمؤتمر مجالس منظمة التعاون الإسلامي. علي أسعد باستضافة كل من البروفيسور مصطفى صايج أستاذ العلوم السياسية والعلاقات الدولية. أهلا بك. مرحبا أستاذ بدر. كذلك ولأول مرة معنا في برنامج بتوقيت الجزائر البروفيسور إيدان بوحنياقوي أستاذ العلوم السياسية والعلاقات الدولية. أهلا بك. أهلا وسهلا، شكرا. ومعنا أيضا من العاصمة المصرية القاهرة الدكتورة هبة البشبيشي الباحثة في الشؤون الإفريقية. أهلا بك أو أهلا بك دكتورة هبة. اهلا وسهلا بحضرتك يا فندم. شكرا على الحضور، في انتظار يلتحق بنا كذلك ضيف اخر من العاصمه الليبيه طرابلس الاستاذ محمود اسماعيل الرملي. اذا نبدا معك نقاش بروفيسور مصطفى صايج، ربما تراكمات الازمه الليبيه طيله العشر او اكثر من 10 سنوات عقدت الكثير من الملفات الدقيقه، لكن سابدا معك من اخر مستجدات هذا الملف، وهو اجتماع وزراء العرب في العاصمه طرابلس. ما اهميه هذا الاجتماع وما الدلالات التي يمكن أن نقدمها فيما يتعلق بالذهاب بعيدا في تنفيذ المسار الأممي لحل الأزمة؟ وطبعا كما تعرف أن هناك مسارات بما يتعلق بتسوية الأزمة الليبية، لكن للأسف هناك تعدد للمسارات سواء مسارات إقليمية أو دولية، لكن في النهاية تعدد المسارات لم تؤدي إلى مخرج لإيجاد كما جاء في تقديمك على الأقل هذا الحل الذي طال أمده على مستوى المرحلة الانتقالية. طبعا حتى أكون دقيق جدا، كانت توقعاتنا في 2011 بأن التحول الديمقراطي في ليبيا سيكون في 3 صفات أساسية. الصفة الأولى ستكون مرحلة انتقالية طويلة جدا وتكون عنيفة جدا، لكن تكون فيها الكثير من الفوضى، وهذا راجع بالأساس إلى الفراغ المؤسساتي الذي تركه نظام القذافي. وبالتالي هنا أصبحت ليبيا للأسف عوض أن نساعدها كقوى إقليمية ودولية لبناء الدولة ما بعد نظام القذافي، أصبحت مرتعا لتدخلات إقليمية ودولية. وبالتالي سؤالك المباشر، لقاء اجتماع على مستوى وزراء الخارجية العرب، المفروض أن الجامعة العربية أوكلت إليها مهام أن تكون هناك مرافقة لتطبيق مخرجات قمة الجامعة العربية فيما يتعلق بإيجاد على الأقل المسارات المنتجة عن حوار ثلاثي أو حوار سياسي في ليبيا، لكن في نفس الإطار هي ترجمة لمخرجات برلين 1 و2 أن نذهب إلى إيجاد انتخابات ديمقراطية على أساس قاعدة دستورية بالأساس. لكن للأسف القمة في حد ذاته تعطيك صفة أخرى، وهو الانقسامات العربية، الاصطفاف العربي بين الغرب وبين شرق ليبيا، وهو ما يعكس للأسف إطالة عمر الأزمة مرة أخرى في الدائرة العربية. دائما في هذا المستجد بروفيسور بوحنيا، السيدة وزيرة الخارجية الليبية المنقوش قالت في هذا الاجتماع بأن الوقت دقيق جدا، والآن الاستقرار في ليبيا مهم إذا كانت الأطراف النافذة في هذا الملف تريد استقرار ليبيا. ما الذي يعنيه هذا التصريح بالنسبة لكل هذه المستجدات؟ شكرا لك أستاذ باسي بدر الدين. تصريح وزيرة الخارجية الليبية يأتي ضمن مسار طويل من الإخفاق
الهيكلي، الإخفاق المؤسساتي، والإخفاق أيضا الدستوري عقب اجتماعات ثنائية ثلاثية رباعية سباعية، عقب أيضا إعلان جامعة الدول العربية، إعلان الجزائر الذي أقر بضرورة تلاحم الجهود العربية ودعم المسار الدستوري والسياسي في ليبيا. لكن الذي وقع أن كنا ننتظر أن تقع انتخابات في أواخر ديسمبر 24 ديسمبر، الذي وقع أنه هناك استدامة في عمر قبل سنتين يعني. وقبل سنتين كذلك. الواقع أنه هناك حالة ستاتيكو بعد إسقاط نظام العقيد القذافي. تم إسقاط نظام عملية سهلة، لكن بناء دولة عملية صعبة وعويصة، ذلك لكونها تتطلب تضافر جميع الجهود. وأعتقد أنه نحن الآن أمام حالة فارقة، لأنه الحالة الليبية هي تدرك وزيرة الخارجية أنه أمامك 4 سيناريوهات مهمة. إما الحل السياسي باعتباره المخرج الوحيد والأوحد، وهذا الحل يكون بيد الأفرقاء والأشقاء الليبيين الذين لكل فريق مساره، لكل فريق مؤيدوه، لكل فريق أجندته للأسف الشديد، وللأسف الشديد لدى كثير من هؤلاء غابت الأجندة الوطنية. الخيار الثاني هو خيار عسكرة الدولة الليبية، ولعلنا لاحظنا على مسار خاصة 2014-2015 كيف تحولت ليبيا إلى مرتع للميليشيات المسلحة، أكثر من 20 فريق مسلح. المسار الثالث وهو مسار خطير جدا، وهو تقسيم ليبيا بين الشرق والغرب. والأستاذ صايج تحدث قبل قليل بأنه هذه الأجندة يتبناها أطراف هنا وهناك، أحدهم يعترف بهذه الحكومة وآخر يعترف بهذه الحكومة، للأسف الشديد لذلك أصبحت ليبيا صراع للإرادات. السيناريو الرابع وهو الذي أغلب الدراسات تشير إلى أن استمرارية هذا السيناريو وهو حالة الجمود القلق، بمعنى حالة اللا استقرار، حالة اضطراب، بحيث تكون جميع الأطراف تأكل من هذه الكعكة السياسية دون أن تبحث عن حل حقيقي. لأنه كل دراسات ما يسمى الانتقال الديمقراطي ترينزوتولوجي تؤكد حقيقة على أنه في حالات الانتقال من حالة لا استقرار إلى حالة استقرار يجب أن توضع مجموعة من الأجندات المهمة. الأجندة اللي هو ضبط المسار الدستوري بشكل دقيق وواضح وفق أجندة زمنية يجب أن تضبط 3 إلى 4 إلى 10 سنوات. الخيار الدستوري، ونعلم جميعا أن ليبيا لا تعرف ما يسمى المسار الدستوري، وهي لم تشهد دستورا في حياتها وفي تاريخها السياسي منذ تقريبا الستينات من القرن الماضي. والخيار الثالث وهو لأنه للأسف الشديد كان هناك نوع من التصحر السياسي الذي عاشته ليبيا، لا وجود لأحزاب سياسية، لا وجود لحياة ديمقراطية، بالتالي إعادة بناء المسار السياسي الحقيقي، لأنه لا يمكن أن تنشئ دولة ونظام وفق رؤية استراتيجية ورؤية مستقرة دون أن تتوفر لديك هؤلاء. لاحظنا خلال السنوات الأخيرة خطر كبير يعصف بليبيا، خطر في إصدار أوراق البنكنوت بين البنك المركزي الليبي الذي تتصارع عليه إيرادات الشرق والغرب، وأيضا الأزمة التي عاشتها ليبيا. لذلك تدخلت الأمم المتحدة في كون أن هناك خط أحمر مرتبط بتصدير النفط وإنتاج النفط، ويجب أن تتولاها المؤسسة الليبية النفطية، لأن ليبيا نعلم دولة نفطية تنتج تقريبا يوميا أكثر من 1 إلى 1.2 ولديها قدرات تصل إلى حوالي 2 مليون. من الذي يقف وراء كل ذلك؟ أكيد أنه الإيرادات الداخلية، اصطفاف الأصدقاء وفق أجندة كما قلت زمنية، أجندة سياسية، أجندة دستورية، وأجندة أهم من ذلك أجندة أمنية، حتى لا تتحول ليبيا إلى صراع الإيرادات العسكرية. هذا الاتفاق الذي للأسف لم يحدث طيلة عقد ويزيد. دكتورة هبة، هل يتحمل المسؤولية الليبيون؟ طبيعة الحال ربما المسؤولية يتقاسمها المجتمع الدولي كذلك، لكن نتحدث عن داخل الليبي. هل يتحمل الليبيون المسؤولية حينما خيروا الأطراف، سواء كانت دول الجوار أو الأطراف الدولية الأخرى، خيروها ما بين الاصطفاف للفريق ألف أو للفريق باء، وبالتالي لم يتوحدوا حتى يجعلوا كل الجهود الأممية تصب في اتجاه واحد؟ الحقيقة الأزمة الليبية أزمة كبيرة بتتشعب، يعني ما نقدرش نحدد المسؤولية على الداخل فقط ولا حتى نلقي بها على دول الجوار أو الخارج. الحقيقة الأزمة في ليبيا هي أزمة أمنية بالدرجة الأولى، ثم أزمة استراتيجية. هناك فراغ أمني وفراغ استراتيجي يشمل الدولة الليبية بكل أجنحتها وبكل صورها. أولا الفراغ الأمني زي ما شفنا في جماعات مسلحة منتشرة في الوجود الليبي وفي نطاق الدولة بالكامل، إن كان لها يعني وجود من الشمال من البحر أو وجود من الجنوب عن طريق دول الجوار في تشاد والنيجر والطريق الواصل من السودان.
يعني ده الجزء الفراغ الامني، ثم الفراغ الاستراتيجي. لا يوجد يعني قوة عظمى دولية تدعم الاستقرار في ليبيا. يعني احنا شايفين هناك تصارع بين القوى الدولية على الوجود داخل ليبيا. فرنسا تدعم جزء شرقي، ثم الولايات المتحدة الأمريكية تدعم الجزء الموجود في الغرب، ثم الأمم المتحدة تعترف بحكومة ما وتعترض على حكومة أخرى، وهناك تضارب بين الحكومتين أو يعني القوتين الكبريتين في ليبيا. الحقيقة الأزمة أزمة كبيرة تتشعب وتأخذ مناحي مختلفة. إذا كنت أنا إحدى القوى أعبر عن نفسي، فتأتي قوة دولية وتدعم وجودي، ثم تأتي قوة أخرى تدعم وجود الطرف الآخر. إذا أين الاحتكام للعقل؟ أين الاحتكام يعني الوجود الليبي وقضية المواطنة وقضية الوطن، وهي القضية الأولى يعني الأهمية والوجود بالأساس لليبيا، وليس لأفراد وليس لتكوينات قبلية وليس لتكوينات وتشعيبات تدعم من قوة دولية سواء تركيا أو غيرها. الحقيقة الوضع في ليبيا يفتقد إلى الشعور الوطني والانتماء بالدرجة الأولى لليبيا الوطن، كما ذكر أستاذنا الضيف عند حضرتك وقال أن هناك يعني نوع من أنواع التصحر السياسي في ليبيا. الحقيقة يعني أنا كنت على لقاء مع مثقفين ليبيين كثر في القاهرة. الحقيقة ليبيا لديها من المثقفين ومن القانونيين والدارسين للعلوم السياسية الكثيرين. قابلت منهم مثقفين وكثيرين ينتموا إلى ليبيا، ولكن لا يوجد شعور بالانتماء للوطن. فكرة يعني الالتفاف حول الوطنية. وكأنك تقولين الدكتورة هبة، وكأنك تقولين بأن للأسف النخب السياسية في ليبيا جعلت من الانتخابات هدف وليست وسيلة لبناء الدولة في ليبيا. صحيح، ده الحاصل وده المحصله اللي احنا شايفينها. يعني اذا كنا نستخدم المنطق في دراسه العلوم السياسيه، بما ان هناك يعني انفصال بهذا التصور وهناك جبهتين في ليبيا، اذا هناك يعني تضارب حول المصلحه الوطنيه، وهناك تفضيل للمصلحه الشخصيه على المصلحه الوطنيه داخل ليبيا. الحقيقه هناك تصارع على الثروات الليبيه وعلى الوصول للسلطه. إذا احتكمنا للعقل وإذا فكرنا في مستقبل الدولة الليبية والوطن ليبيا وأبناء ليبيا، لابد من الاحتكام للشعور الوطني لدى أبناء ليبيا. الحقيقة كل المسارات اللي تم تعديدها من أساتذتنا عند حضرتك في العلوم السياسية تتجه إلى فكرة التصارع الشخصي وغلبة المصلحة الشخصية على الشعور الوطني والعمل على إيجاد حكومة موحدة لدى الليبيين. كما قلت حضرتك في سؤالك إن احنا هل نعول أو يعني نتهم الداخل الليبي بأنه السبب في المأزق أم المأزق هو خارجي؟ الحقيقة زي ما قلت هناك فراغ استراتيجي، لا توجد قوة عظمى تدعم أيا من الحكومتين. الحقيقة طول ما هناك دول تدعم هذا الشق الشرقي ودول أخرى تدعم الحكومة في الشق الغربي، سيظل هذا الصراع إلى أبد الآبدين. نحن نعم دكتورة هبة، سأعود إليك حتى ربما نصل تباعا نقطة بنقطة في هذا النقاش. ربما نحن لا نتهم الداخل الليبي، ولكن نحن نطلب ربما أو نتحدث عن أخذ زمام المبادرة وكذلك الحفاظ على مصلحة الدولة الليبية من منطلق الشعور الوطني كما كنا نتحدث. بروفيسور مصطفى صايغ، ربما حين نتحدث دائما عن كل هذه الدواخل في المشهد الليبي، هل يوجد الآن حجج منطقية تفسر هذا التعقيد في الملف وهذا التأجيل وربما الأجل غير مسماة فيما يتعلق بسواء الانتخابات أو في الاتفاق على القاعدة ربما الدستورية للانتخابات أو حتى في توحيد المؤسسة العسكرية ومؤسسة الدولة؟ طبعا هو تكميلا لزميلي الأستاذ قوي وضيفتك الدكتورة هبة. هو في المنطق الآن عندما تحلل الأزمة الليبية فهي بتناقض وبتكامل بين الداخل والخارج. في الداخل هو انعكاس ما سميته في تحليل النظام الليبي انطلاقا من ثلاثية كان قائما على ثلاثية وبقي مستمرا. هذه الثلاثية هي دعامتها القبيلة التي كانت وحدة مجتمعية متهيمنة في النظام السابق. الجانب الثاني ما سميته بالغنيمة، والغنيمة هنا النفط، من يحتكر النفط، وفي الذي تم تكسير هذه الثنائية بالقائد والزعيم. عندما اختفى القائد والزعيم أصبح للأسف وكأن بعض النخب تريد أن تسيطر على الغنيمة
ولاحظ الصراعات كلها حول، كما أشار صديقي قبل قليل، حول من يحتكر البنك المركزي ومن صحيح. يحتكر الآبار النفطية، وبالتالي يستند ويسند قوته انطلاقا من هذين الدعامتين، وهي في النهاية كيف تسند مع الجانب السوسيولوجي. وبالتالي عندما نذهب إلى الأدبيات العلوم السياسية المعاصرة المواطنة فإنها كانت غائبة لمدة 30 سنة في السابق، لأن كما قلت طبيعة النظام السياسي في ليبيا كان قائما على هذا الثلاثي السوسيولوجي: القبيلة والغنيمة والزعيم أو القائد. لكن ربما الأستاذة هبة أشارت إلى مصطلح دقيق جدا عندما تحدث عن الفراغ الاستراتيجي. فالفراغ الاستراتيجي هنا المقاربة الجيوسياسية. الذين ذهبوا إلى ليبيا قالها رئيس الوزراء الإيطالي السابق بيرلسكوني عندما تصارع مع الرئيس الفرنسي ساركوزي، قال إنه النفط يا غبي. هذا الشعار الذي تحدث عنه الأدبيات الغربية، بأننا ذهبنا إلى تغيير أيني الإيطالية الذي كانت تستحوذ تقريبا عن 35 إلى 40% على آبار النفط لصالح توتال الفرنسية. وبالتالي هذا الفراغ الاستراتيجي هو فراغ واعي وبإدراك من الحسابات الخارجية، وبالتالي إطالة عمر الأزمة، لأن كل حسابات القوى الإقليمية أو الدولية بحسابات ما سوف تظفره من مصالح استراتيجية سواء نفطية أو غازية. لكن في نفس الوقت إعادة بناء ليبيا مهم جدا. وإلى غاية اليوم نذكرك بأن القرارات مجلس الأمن الأمم المتحدة توصف ليبيا في الفصل 7 وتم تجميد كل أصولها وأرصدتها. وهنا اتضحت بأن ليبيا الغنية بالثروات، الغنية بالموارد، الغنية بالمجال الحيوي، هو الذي يجعل القوى الدولية لم تتوافق إلى غاية اليوم، برغم من أن مؤتمر برلين 2 كان أكثر واقعية. اجتمع بجميع القوى الإقليمية والدولية المنخرطة في الأزمة الليبية على أساس أن تجد لها حلا، لكن لم تجد هذا الحل. ولاحظ حتى في مجلس الأمن عندما نذهب فإن الرزنامة الزمنية تبقى مفتوحة الآجال في أقرب وقت بدون أن تحدد رزنامة زمنية معينة. طيب بروفيسور، بما أنك تحدثت عن مؤتمر برلين، ومن بين أهم مخرجاته بروفيسور بوحنية هي المسارات الثلاث: المسار السياسي والاقتصادي وكذلك المسار العسكري. أي المسارات ربما تحرك في مسار إنهاء أو تذليل العقبات نحو حل هذه الأزمة، أم أن كل المسارات لا تزال معطلة؟ أنا يبدو لي المسارات الثلاث معطلة، لكن درجة التعطيل تختلف من مسار إلى آخر. فالمسار مثلا العسكري إلى حد كبير تم التحكم فيه. الذين زاروا مؤخرا ليبيا سواء الشرق أو الغرب يحسون أن هناك حالة استقرار، ولكن أنا شخصيا أسميها استقرار قلق، لأن مؤشرات الانفجار قد تكون بين عشية وضحاها. لكن إلى حد كبير هناك حالة استقرار من الناحية الأمنية، هناك تجميع للسلاح من الميليشيات، هناك تقليل وتخفيض لعدد المتدخلين المرتزقة بين قوسين الداخليين ليس فقط الخارجيين، لأنه الذي يخون وطنه حتى عندما يكون الداخل هو مرتزق بشكل أو بآخر لأنه لا انتماء له لهذا الوطن. لكن من الناحية الثانية هناك تغير إلى حد كبير في المسار الاقتصادي. المؤسسة الليبية النفطية تنتج النفط بشكل عادي، لا يوجد تعطيل لهذا الإنتاج بتدخلات طبعا دولية. الآن هناك مبعوث أممي لليبيا عبد الله باتيلي، هناك أيضا مبعوثين أوروبيين، المبعوث الأمريكي والمبعوث الفرنسي الذين لديهم أجندات خاصة. لكن المسار السياسي هو الذي يبدو لي معطل. دائما أذكر كلمة أنا في نقاشات نقول في لدي كثير من الدول التي تعيش حالة أزمات كل شيء مسيس لديها إلا السياسة. السياسة بمعنى مسار سياسي واضح دقيق وفق أجندة محددة، بمعنى عندما نضع أجندة لانتخابات برلمانية ورئاسية يجب أن تكون في ذات اليوم. الآن هناك بعض الدول حتى من باب تقليص الوقت والجهد والتكلفة تلجأ إلى انتخابات في نفس اليوم، انتخابات رئاسية وبرلمانية. صحيح. إعادة بناء الدستور، الآن هناك مقاربات مهمة جدا في بناء الدساتير وفق رؤى تراعي ما يسمى معايير العدالة الانتقالية. هناك تخوف طبعا من أنصار النظام السابق من التصفيات، من محل المناكفات السياسية، وبالتالي بشكل أو بآخر كيفية إدراجهم في المعادلة السياسية. وهناك أيضا أطراف تمتلك أجندة للأسف الشديد، أجندة ليست أجندة داخلية ولكن أجندة إقليمية. ناهيك على عندما نتحدث عن الغوص في الأزمة الليبية من الناحية السياسية، المسار الذي تحدث عنه الأستاذ بدر الدين، يعني نتحدث في المسار السياسي عن ما يسمى مؤسسات حقيقية، ونتحدث عن
انزياح وتغليب المصلحة العامة على حساب المصالح الشخصية. للأسف الشديد نلاحظ أن هناك تصور لمفهوم الزعيم ولكن وفق رؤية جديدة. فالذين يمارسون وظيفتهم الدستورية والسياسية في الناحية الشرقية يمارسونها وكأنهم ممثلون للشعب ورئيس البرلمان، والحال نفسه بالنسبة لطرابلس. لذلك أعتقد أنه يعني إشكالية الشرعية، يعني إشكالية الشرعية، إشكالية المشروعية، وإشكالية ضبط الأجندة الزمنية وفق رؤية واضحة. لذلك الخوف، كل الخوف أن لا يكون الحل متأتيا من الداخل الليبي. عندما لا يكون الحل متأتيا من الداخل الليبي فعناصر إطالة عمر الأزمة تتوفر أكثر من عناصر تحجيم هذه الأزمة. للأسف الشديد حتى مؤشرات الكبرى التي تتحدث عن ما يسمى مؤشرات الفشل الدولتي، مؤشرات أكثر الدول فسادا، الآن ليبيا أصبحت تصنف ضمن هذه الدول الفاشلة والدول التي لديها مؤشرات كبرى في مجال الفساد. لأنه لاحظنا كثير من حتى بعض الدول النفطية التي تعيش هذه المراحل وين يتم تحويل الريع النفطي لغرض تحقيق مصالح فئويات ضيقة عشائرية قبلية على حساب المصلحة الليبية. وهنا هذا مجال آخر يمكن أن نطول الحديث فيه، لكن أعتقد جازما أن المسارات الثلاث السياسي والاقتصادي والأمني معطل، ولكن درجة التعطيل تختلف من درجة إلى أخرى. لكن المسار الاقتصادي إلى حد كبير ما دام النفط يتم ضخه تحت أعين قوى غربية وتحت أعين قوى دولية، وعلى الأقل ضمان حالة دفع معاشات ليبيا في مراحل معينة كانت تشكو. الليبيين الذين هم ينتجون يوميا كما قلت أكثر من 1,000,000 برميل يوميا في مراحل معينة لا تدفع لهم رواتبهم ومعاشاتهم الشهرية. الآن إلى حد كبير يمكن القول بأن هذه الأزمة تم تجاوزها. لكن كيف نحول مخرجات هذا المنتوج النفطي إلى مؤسسات اقتصادية، إلى مؤشرات تنموية حقيقة، هذا هو الذي هو معطل. طيب، ربما هذه الرعاية التي يحظى بها المسار الاقتصادي نوعا ما إن صح التعبير دكتورة هبة البشبيشي، وأتيح إليك ربما تصريح لسيد عبد الله باثيلي الأمين أو الممثل الأممي المبعوث لليبيا حينما يقول بأن الوقت حان من أجل ربما تنظيم الانتخابات في ليبيا بالنظر للسياقات التي يراها. هل يتحدث هنا أو يقصد بكلامه هي الظروف التقنية والتنظيمية أم يتحدث عن الظروف السياسية؟ وهل حقيقة حان عاجلا تنظيم هذه الانتخابات في ليبيا؟ الحقيقة سبق لنا العام الماضي وتحدثنا بنفس يعني هذا الزخم وبنفس هذه القوة والقدرة والدعم الأممي عن الانتخابات الليبية. والحقيقة كان لكافة المحللين والمنظرين رأي في أن الانتخابات ستنعقد. الانتخابات ستنعقد الأمريكية. أنا كنت على الجانب الآخر يا فندم من التحليل، وكنت أرى أن الصورة قاتمة وأنه لا مجال لعقد انتخابات في ظل هذا، يعني استعين مصطلح الدكتور واقول التصحر السياسي. حتى الان لم تعلن القوائم الانتخابيه، حتى الان لم تعلن التيارات السياسيه داخل ليبيا وما هي يعني ماهيتها السياسيه وتكويناتها الايديولوجيه والفكريه. حتى الان لم تعلن الاحزاب في ليبيا وفكره التصورات السياسيه والتكوينات السياسيه داخل ليبيا. الحقيقه يعني لمن سيذهب الناخب الليبي؟ يعني حتى نحن نتحدث عن عمليه في منتجها النهائي. أنت تتحدث عن المنتج النهائي لعملية تأخذ سنوات حتى تتم في الشكل والهيكل النهائي. نتحدث عن إجراء الانتخابات. إجراء الانتخابات في تصوري كباحثة في العلوم السياسية هو نتيجة نهائية ومنتج نهائي لعملية تتم على سنوات، منها طرح ايديولوجيات سياسيه داخل المجتمع الليبي، وجود زعامات ووجود قيادات سياسيه، وجود احزاب ينتمي اليها الافراد في ليبيا، فكره التنظيمات السياسيه والتكوينات الايديولوجيه. الحقيقه حتى الان لم تطرح هذه المكونات وهذه المنتجات امام المواطن الليبي. نحن نتحدث عن حاله هلاميه وضبابيه وحاله عدم استقرار امني. من يضمن مراكز الاقتراع أن تؤمن ويذهب إليها الناخب وتتم العملية الانتخابية في أمان؟ من يضمن فكرة الشفافية؟ من يضمن عدم الاحتكام إلى السلاح؟ من يضمن عدم وقوع تحت تأثير القبلية؟ من يضمن حلول النظام القذافي في أن لا تفرض سطوتها على العملية الانتخابية؟ من يضمن أن تتم الانتخابات في الشرق تماما كما ستتم في ولايات الغرب أو مناطق الغرب؟ الحقيقة الفكرة في ليبيا تنتهي وتبدأ عند الدعم السياسي والدعم اللوجستي والفكري والعقدي. وجود
فكرة الوطنية والالتفاف الوطني وتغليب المصلحة الوطنية والمصالحة الوطنية على أبناء ليبيا، فكرة الانتماء إلى الوطن ليبيا الذي يمنحنا الوجود والتكوين. أما الحديث عن المنتج النهائي والمخرج النهائي ووجود انتخابات، أنا يعني أي دور المراقبين الأمميين في ليبيا الآن؟ طيب عقد الانتخابات أي دور أستاذ هبة، أي دور للمراقبين الأمميين في ليبيا الآن؟ هم يراقبون عمل مجموعة 5+5 العسكرية، ويراقبون كذلك المسار السياسي فيما يتعلق بتنظيم الانتخابات، ويراقبون أيضا كما كان يتحدث البروفيسور بوحنية عملية ربما إنعاش المشهد الاقتصادي. كما تحدث البروفيسور، هناك تطور على المسار الاقتصادي وتطور على المسار الامني، اما المسار السياسي ما زال عند خطوته الاولى. نحن نتحدث يا فندم عن منتج نهائي، انت تتحدث عن كلمه النهايه في العرض الليبي، النهايه بعد ما يتم العرض وتوجد مكونات. انا اتحدث عن ماذا؟ امر هلامي، لا يوجد شيء، اتحدث عن شيء خيالي. اين الاحزاب الليبيه؟ ما هي الافكار التي توجد امام الذي سيرشح نفسه؟ هذا المرشح سيتحدث عن ماذا؟ سيتحدث عن الامن، سيتحدث عن الاقتصاد. ما هو المنتج الحقيقي في ليبيا الذي سيترشح بناء عليه الزعيم الليبي القادم؟ يعني المناخ هذا الشخص المترشح، هذا الشخص النائب الذي سيدخل البرلمان. سأعود إليك دكتورة هبة. نحن نتحدث عن انتخابات مرحلية، جزء منها برلماني وجزء رئاسي. سأعود إليك دكتورة هبة. هذه الانتخابات وكيفية عقدها؟ نعم. طيب بروفيسور، ربما سأنقل لك هذا الانشغال، يعني تحدث عن هذا الهدف البعيد الذي يبدو في المشهد الليبي. طيب بلغة الإدارة ولغة المانجمنت، إذا كانت هذه المخرجات المتعلقة بالوصول إلى الانتخابات لا تزال ربما لا تتوفر لديها المدخلات اللازمة، هل علينا إعادة النظر إلى ترتيب المسار السياسي، بمعنى لا نذهب للانتخابات وننظم مثلا، نذهب إلى مثلا الدستور والنقاش حول الدستور في هذا البلد؟ طبعا أستاذ بدر الدين، نحن لدينا في دراسات العلوم السياسية ما يسمى بعلم الانتقال الديمقراطي، بمعنى أن لدينا تجارب في الانتقال الديمقراطي، وهذه مشكلتنا في العالم العربي، أننا أخذنا النموذج الديمقراطي الغربي ووضعناه كنموذج كما قال فرانسيس فوكوياما نهاية التاريخ والرجل الأخير، على أساس أن النمط التعددي السياسي والنمط الليبرالي هو النموذج الأوحد لنظام الحكم الذي يجب أن ينتهج. وهذا ما حدث في اليمن وما حدث في ليبيا وفي الكثير من الدول الإفريقية منذ التسعينيات، عندما كانت أحادية الأحزاب أو كانت نظام عسكري وحاولت أن تتحول إلى استيراد كما يقول بيرترون بادي ليتا أمبورتي، الدولة المستوردة التي حاولت أن وغير النمط الغربي. وبالتالي أصبحنا نبحث أين هي الأحزاب السياسية، أين هو المجتمع المدني، أين هو القطاع الخاص الذي هو كشركات خاصة يمكن أن تخلق هذا المساهمة في إطار ما يسمى بالمجتمع المدني والقطاع الخاص. أنت في نمط لمجتمع اقتصادي ريعي، بمعنى أن كما قلت قبل قليل الغنيمة، بمعنى ما يدخل من النفط يوزع على القبائل أو الفئات معينة، وبالتالي لا تمتلك القدرة على بناء تصور لنموذج دولة. هذا لا يعني أن في الأدبيات العربية التي هي في سوسيولوجيات علم الاجتماع العربي والإسلامي لا نمتلك هذا النوع من النماذج لإقامة دول معينة. وهنا ترجع إلى الكثير من الخبراء ومن الفكر السياسي العربي تجد هذا النموذج. بالنسبة إلى ليبيا الآن، أنت سؤالك دقيق جدا. عندما ذهبنا إلى تجربة الأمم المتحدة وهو الحوار السياسي في جنيف، جاءت بمسارات ثلاثة. المسار الأول أن تضع أجندة في 18 شهر، أن تحضر القاعدة الدستورية أو مسودة الدستور، أن تذهب إلى الانتخابات في 24 ديسمبر 2021. صحيح. لكن للأسف عندما ذهبنا إلى إيجاد التفكير في حد ذاته، لأنك لا يمكن أن تذهب إلى انتخابات وأنت لا تعرف ما هو نمط نموذج الدولة التي تريده. هل هو نظام رئاسي؟ هل هو برلماني؟ أو شبه رئاسي؟ وبالتالي هنا بدأت المشكلة أو التعقيد. وخرجنا ب4 مقترحات، بمعنى كان مقترح وحيد حاولت الأمم المتحدة أن تدفع به، ذهبوا إلى جنيف وخرجوا ب4 مقترحات. وهذه المقترحات إلى غاية اليوم للأسف في القاعدة الدستورية الهم الأساسي هو مشخصي، بمعنى من الذي لديه الحق للانتخاب؟ هل يمكن للعسكري وهنا الإسقاط على حفتر؟ هل يمكن لصاحب الجنسية أخرى بريطانية أو أمريكية؟ وبالتالي هنا أصبح المسار السياسي أو التحول الديمقراطي في ليبيا مشخصا
عوض كان هناك زعيم، أصبح مجموعة من الزعماء تريد أن تضع القاعدة الدستورية وفق أهوائها الشخصية. وكان من المفروض هنا مثلا، معروف في الحالات الانتخابية أو المراحل الانتخابية، أن كل شخص يريد أن يتقدم إلى الترشحات أن يترك وظيفته. وهذا مثلا الحالة لحفتر، يريد أن يكون عسكري ويذهب للترشحات. دبيبة كان رئيس حكومة انتقالية وذهب للترشح، وخرج لنا لا ننسى سيف الإسلام القذافي، وأصبحنا أمام اللعبة التقليدية والجديدة. لكن هنا هذه الفوضى في تقديري كانت مقصودة جدا، لأنه للأسف عندما نضع الترتيبات يجب أن نكون بالسوسيولوجيا الليبية ذاتها. والنموذج الليبي لديه من خصوصيات. لا أعتقد هنا المشكلة بالنسبة إلينا أن نأتي بالمشروطية السياسية التي كانت لدينا في التسعينيات، صندوق النقد الدولي أو كما قلت فرانسيس فوكوياما، ونذهب إلى النموذج البريطاني أو الفرنسي. النموذج البريطاني أو الفرنسي هو سيرورة تاريخية وسوسيولوجية واقتصادية، وصلوا إلى هذا النموذج انطلاقا من تحولات نظام ملكي وبعدها من الخيارات. وبالتالي التصور الأساسي الآن أصبحنا ما نسميه بالديمقراطية التوافقية، وهذا ما حاولت الأمم المتحدة وحتى مبعوث عبد الله بطال يتحدث عن أن نصل إلى التوافقات، وهذه التوافقات تكون بإجماع بخيارات كيف نذهب إلى الأمام. على الأقل في الوثيقة الدستورية الأولى أن لا نخير النظام الذي هل هو رئاسي أم برلماني، أن نذهب. لكن البرلمان القادم مثلا إذا كان بشرعية حقيقية وشفافة وذا مصداقية يمكن أن يناقش مشروع الدستور انطلاقا من الإرادة الشعبية، أن تطرح الوثيقة للاستفتاء. أما أن تذهب مسبقا وكل شخص يريد أن يضع هذا القاعدة الدستورية على مقاسه، فهنا المشكلة أو المعضلة في، دعني أقول، في إطالة عمر الأزمة مرة أخرى في ليبيا للأسف. طيب، هل النقاش الآن بروفيسور بوحنية، هل النقاش في ليبيا على ضوء كل ما شاهدنا من تصريحات للمسؤولين في هذا البلد، هل النقاش هو حقيقة حول أي دولة ستكون عليها ليبيا في المستقبل، سواء كانت رئاسية أو شبه رئاسية أو برلمانية أو غير ذلك، نتحدث عن نظام الحكم، أم أن هذا النقاش هو بالأساس ربما نماذج للحكم تريد كل دولة كبرى أن تفرضها على ليبيا، بمعنى نتحدث خاصة عن الولايات المتحدة الأمريكية وروسيا التي تتحدث التقارير الآن بأن حدة الصراع بينهما قد تصاعدت في الآونة الأخيرة؟ أنا يبدو لي لا يوجد تصور للدول الغربية للنموذج السياسي الذي ستكون عليه ليبيا، لكن لديها مقاربة هي فحواها ضرورة مأسسة السلم والاستقرار في الدولة الليبية، على اعتبار أن هذه الدولة نفطية بالأساس، وعلى اعتبار في حالة وجود أي تدخل أجنبي ستكون لديه وفراته الخارجية، بمعنى أن هذا التدخل لديه مقابل. هذه دولة نفطية بالأساس، وبالتالي التدخل يكون له مقابل مادي ناهيك عن المقابل المعنوي. نعم. هذا الشيء الأول. الشيء الثاني، يبدو لي أن الفرقاء السياسيين، وهناك ملاحظة سبق طرق لها الأستاذ صايج، يبدو لي تعوزهم إلى حد كبير النظرة السياسية المتفحصة، ودخلوا في نقاشات ليست نقاشات سياسية ولكن نقاشات سياسوية. عندما يتحدث رئيس الوزراء والوزير رئيس الحكومة ويرى نفسه هو ممثل الشرعية، وكونه لا يمكن أن يسند الحكم إلا لحكومة شرعية وينتخبها البرلمان، ويرى رئيس البرلمان الذي هو في المنطقة الشرقية اللي هو بشاغة، الذي كان سابقا وزير الداخلية وهو مدعوم أيضا من البرلمان الليبي، يرى نفسه هو أحق بهذا المنصب مستقبلا ويرشح نفسه. وبعض الدول تخاطب حفتر باعتباره وزيرا للدفاع. هذا التضارب في النقاش السياسي، هذا الخلط بين العام والخاص، هذا الخلط بين الخاص والخصوصي هو الذي يجعل الدولة الليبية تقع في هذه الدوامة. لذلك أعتقد للأسف الشديد ربما نكون أمام نفق، أنا أسميه شخصيا ما يسمى توازن الإنهاك أو توازن الإرهاق. يعني كل الأطراف تفني نفسها بنفسها، بحيث يكون هناك مطلبا شعبيا لكي تتخلى الدولة الليبية من هذه الطبقة السياسية. وأعطيك ملاحظة بسيطة، خلال 10 سنوات بعد إسقاط نظام العقيد القذافي، كثير من السياسيين الذين كانوا يتصدرون المشهد السياسي الآن ربما ناسيناهم وغابوا عن المشهد، لأنهم عادوا إلى بعض الدول التي يحملون جنسيتها، أو بعضهم يحمل أجندة أخرى، وبعضهم أصبح خبيرا في إحدى المؤسسات والمنظمات الدولية. بمعنى الأصل أنك تنتمي لهذه الدولة، تقدم لديها أفضل ما لديك من تصور. وأعتقد أنه أنا أؤمن يقينا أن هذه الدولة
التي عاجزت نخبتها للأسف الشديد على أن تنتج دستورا لم تعرف ليبيا دستورا منذ تقريبا 63 إلى الوقت الحالي، هي نخبة في حاجة إلى أن تعيد النظر في مدركاتها وتعيد النظر في تصميم رؤيتها لهذه ليبيا، لأن ليبيا تستحق الأفضل بصراحة. صحيح. ونحن في الجزائر عندما تحدث رئيس الجمهورية بأن طرابلس خط أحمر قبل سنتين كان يدرك تماما أن ليبيا على مشارف الانهيار، ولذلك لم يقع المحظور، لأن الجزائر تدرك تماما في تصريحاتها، تصريحات مؤسسة الرئاسة، أن فعلا إسقاط طرابلس يعني أمامك دولة فاشلة بجميع مقوماتها ودولة منهارة. أعتقد جازما بأن المسار السياسي يجب أن توضع له أجندة، وبأن رئيس الحكومة الشرعية التي تدعمها الأمم المتحدة وتدعمها الدول تقريبا جميعها يجب أن تجد أرضية اتفاق مع الحكومة الثانية وفق سلم زمني 3 سنوات 5 سنوات ترعاه الأمم المتحدة، ترعاه الأطراف ذات الصلة، ترعاه الدول الإطارية. الجزائر قدمت تصورا مهما جدا، آلية دول جوار ليبيا. ماذا تنتظرون؟ إن البيت المنقسم على نفسه كما يقول أحد الكتاب لا يمكن أن يحاور الآخر. إن البيت المنقسم على نفسه لا يمكن أن يبني دولة. بالتالي إعادة بناء الدولة الليبية وفق أسس داخلية وليست كما قال بيرترون بادي الدولة المستوردة ومحاولة تبيئتها وفق النموذج الغربي، هذا أكبر خطأ يمكن أن تقع فيه النخبة السياسية. نعم، أعود إليك دكتورة هبة. ربما أمام هذا التشخيص الدقيق الذي كنا نتحدث عنه منذ بداية هذا البرنامج، هل تعتقدين بأن التوازن ربما الذي أتى على هذه النخبة وكذلك الأفكار السياسية التي من المفترض أن تخرج ليبيا من عنق الزجاجة، هل تعتقدين بأن الأمر له علاقة بضبط مصالح الدول النافذة في هذا الملف؟ بمعنى قبل أن نتحدث عن ربما التوافقات الداخلية حتى على الدول الخارجية والتي لها علاقة مباشرة بهذا الملف أن تتفق فيما بينها وأن تتفق على مصالحها بما يخدم الصالح الليبي، وهم الذين يتحدثون عنه في كل مناسبة. الحقيقة ده تصور مثالي بدرجة كبيرة يعني، لكن خلينا نقول أن السياسة هي لغة المصالح بالدرجة الأولى. البحث عن مصالحهم في ليبيا لماذا لا يتفقون عليها؟ الحقيقة مصالحهم في ليبيا هي الحصول على الثروات الليبية وعلى النفط الليبي دون مراعاة يعني التطور السياسي أو الاستقرار النسبي في ليبيا. من سيبحث عن المصلحة الليبية هم الليبيون الحقيقة، يعني فقط أبناء ليبيا هم من سيبحثون عن التقاربات وعن التفاهمات التي تؤدي في النهاية إلى مصالحة وطنية حقيقية، ثم البحث عن مسار سياسي حقيقي يدعم الاستقرار داخل ليبيا. أما التعويل على قوة دولية ستؤثر في يعني المسار الليبي السياسي، الحقيقه لا، انا لا اعول ابدا. بالدليل شفنا التوجه الفرنسي كان توجه داعم لمنطقه الشرق على حساب منطقه الغرب. مثلا هناك تضارب بين الامم المتحده وعدد من القوى الدوليه في دعم القوى الداخليه الليبيه، وبالتالي المسارات السياسيه الخارجيه تختلف استراتيجيا وفكريا ومصالحيا مع المصلحه الليبيه العليا. اذا ما توافرت مفاهيم المصالحة وإعلاء القيمة الوطنية أو الولاء الوطني لليبيا على ما دونه من ولاءات شخصية، أعتقد أن في اللحظة دي هيكون هناك يعني قرار حاسم لإعداد مسار سياسي كما ذكر يعني ضيوف حضرتك، أن هناك مسار سياسي يتم الإعداد له بصيغ داخلية كما قال دكتور صايغ، أن هناك يعني خصوصية في الشخصية الليبية والفكر الليبي صحيح. والانتماءات الليبية، وبالتالي أعتقد أن هيكون هناك طريق للمصالحة وطريق انتقالي حقيقي. يعني كل ما شاهدناه كان طريق صراع، الحقيقة كل ما قيل عنه أنه فترة انتقالية أنا أصنفه على أنها فترة صراعية. ما بعد انهيار النظام القذافي هناك فترة صراع بين القوى الليبية المختلفة، لا يمكن أن نطلق عليها أنها كانت فترة انتقال. الانتقال أو مفهوم يعني الفترة الانتقالية تشمل عدة مفاهيم، أولها تحقيق مفهوم العدالة الانتقالية. إذا ما تحققت العدالة الانتقالية في ليبيا ضد حلول النظام القذافي وضد يعني بعض الأشخاص اللي تسببوا في انهيار ليبيا وتعجيز ليبيا كل هذه الفترة،
اعتقد ان احقاقا للقانون هيكون هناك محاكمات عادله، وبالتالي سينصت العالم الى الصوت الليبي المعتدل كما في عدد من التجارب الافريقيه. الحقيقه تفعيل مفهوم العداله الانتقاليه، الالتفاف حول المصلحه الوطنيه، وجود مصالحه بدعم دول الجوار، اعتقد ان الخطوات الثلاث هم الطريق للتمهيد لعمليه انتقاليه، ثم التعبير بقى عن الشخصيه الليبيه ايا ما يكون يعني المنتج السياسي اللي هيخرج. في النهايه هيكون هناك فرصة لعقد الانتخابات، ولكن على المدى الطويل وليس تحقيقا لرغبة الأمم المتحدة بالصورة العاجلة اللي احنا شايفينها النهارده. نعم. بروفيسور صايج، ربما في فترة ستيفاني ويليامز التي كانت مستشارة للأمين العام للأمم المتحدة في ليبيا وصلت إلى خطوة مهمة تتعلق بربما حتى التسجيل فيما يتعلق بسجلات التصويت في الانتخابات في ليبيا آنذاك، وكان الكل يعتقد بأن الملف الليبي اقترب جدا أو وصل إلى نقطة تنظيم الانتخابات. ما الذي جعل ربما دائرة هذا الملف تعود إلى نقطة البداية، وأين ربما التهديدات التي كانت من طرف بعض الدول الأوروبية التي كانت تقول بأنه إذا كان هناك طرف يعطل تنظيم هذه الانتخابات سنذهب إلى الأمم المتحدة لتنفيذ عقوبات أو تقديم عقوبات؟ طبعا أستاذ بدر الدين، وأنت أشرت إلى ستيفاني ويليامز، تقريبا الآن تم استهلاك 9 مبعوثين خاصين للأمم المتحدة لليبيا في 11 سنة، بمعنى تقريبا في كل مرة كان هذا الفشل. أتذكر جيدا غسان سلامة عندما قدم استقالته بمرارة قال للأسف أن ليبيا أصبحت رهينة القوى الإقليمية والدولية، وبالتالي لا يمكن للأمم المتحدة أو أي وسيط أن يقوم بأي وساطة بدون أن يكون هذا الدعم داخل مجلس الأمن ذاته. وأنت أشرت إلى نقطة مهمة، وحتى قرارات مجلس الأمن التي تصدر حول ليبيا دائما ما تذكر بالقرار 1970 الصادر في 2011 على أساس أن هناك قائمة للأفراد والكيانات التي تعرقل بناء السلم أو التي تذهب إلى تنظيمات وغيرها لكي لا تكون هناك مسارات سياسية. هنا ربما سؤالك مباشر، ستيفاني ويليامز أنها دبلوماسية أمريكية بالأساس، صحيح. كانت سفيرة أمريكية وبالتالي وكانت مرفوضة حتى من بعض الأطراف، لديها هذا الثقل، ولكن للأسف حتى عندما ذهبت إلى جنيف حققت في البداية نتائج مبهرة، أن يكون لجنة 5+5 صحيح. وبوقف إطلاق النار. هنا تلاحظ بأن الإرادة الأمريكية فرضت وجودها على الساحة الليبية انطلاقا من القوة ومن السند سواء دبلوماسي أو عسكري، ولغاية اليوم حقيقة في الجزء الأول وقف إطلاق النار. لكن إذا لاحظت مثلا في 5+5 اللجنة العسكرية كان مفروضا في آفاق 90 يوم أن يتم انسحاب كل القوات المرتزقة والقوات الأجنبية، لكن لماذا لا تنسحب؟ وهنا كما قلت أن الإرادة بمؤتمر برلين 2 أنت لديك قوات روسية وفرنسية، وحتى تناقض، لأن حفتر بجنسية أمريكية لكن يتحالف مع الروس، يتحالف مع بعض الأطراف العربية، في الجهة المقابلة لديك تركيا ولديك بعض الدول العربية. وبالتالي هنا المشكلة أنك قد تفرض بعض الحلول الظرفية لكن ليس هناك حلا جذريا، والحل الجذري في تقديري وهو أن تضع الأفراد والكيانات المعرقلة لمسار معين تحت العقوبات. وبالتالي يبدو لي بأن حتى ستيفاني ويليامز نجحت ظرفيا، لأن إذا حسبتها في البعد الأمني فإنه المفروض في 90 يوما أن يتم تسريح كل القوات المقاتلة وإعادة تسريحها وإدماجها في الجيش وتوحيد المؤسسة العسكرية، أن نذهب إلى الانتخابات بعد 18 شهر كما أشرت 24 ديسمبر 2021 الآن نفوت سنتين تقريبا. وفي الجانب الاقتصادي والمالي إلى غاية الآن ليس هناك شفافية ومساءلة لتسيير مداخل النفط، وبالتالي هذه الفوضى كما قلت هي ممنهجة وبإرادة قوى دولية لأن لديها مصالحها. وللأسف كما قلت إذا كانت ستيفاني ويليامز تمثل الإرادة الأمريكية فهناك إرادة روسية كذلك موجودة في الداخل. وهنا الحديث عن بعض المقاتلين العائدين من سوريا ومن العراق وتم استيطانهم في هذه المنطقة، وهنا المشكلة يجب أن ننتبه إليها. ضيفتك عندما أشارت إلى دول الجوار الأمم المتحدة وحتى عبد الله باثيلي عندما جاء إلى الجزائر كان بهدف أساسي أن ما يجري في ليبيا ينعكس أمنيا صحيح. سواء من تسريب السلاح وتكديسه الموجود في المنطقة أو إعادة نقل المقاتلين. وهنا الأمم المتحدة ومجلس الأمن وحتى الجزائر تطالب حتى مثلها مثل مصر أن يكون مشاركة دول الجوار
لأن لاحظنا ما جرى في أفغانستان وما جرى في العراق وسوريا. المقاتلين المشاركين في بؤر التوتر يعاد رصقانتهم للأسف في بعض المناطق عندما يتم تفكيكها، وهنا يجب أن ننتبه إلى هذه المسألة. بمعنى المسألة الليبية في الفصل السابع وتؤثر أمنيا على الجميع ليس فقط على الداخل الليبي. ومن المفروض أنه حتى المبعوث الأممي حاليا أعاد ربما بعث نشاط اللجنة 5+5 العسكرية، واجتمعوا في سيرت من أجل دائما مباحثة الأهداف الثلاث تتعلق بوحدة المؤسسة العسكرية وإخراج كذلك القوات الأجنبية. طيب، الاتحاد الإفريقي هنا من المفترض بأنه أوكلت له مهمة تنفيذ المصالحة الليبية. إلى أين وصل هذا أيضا المسار في كل ما يحدث الآن في الداخل الليبي، وهذا الاختلاف والتناكفات السياسية والتصريحات ربما المشخصنة بين المسؤولين الليبيين؟ أين هو دور الاتحاد الإفريقي في تنفيذ هذه الورقة؟ والله سؤال دقيق ووجيه جدا، يعني لأن الاتحاد الإفريقي صعب أن أقول أنه يشتغل على قضايا يفترض فيها أن يكون الهاجس الأول للقارة الليبية. كيف نعمل على بناء السلم في هذه القارة، كيف نعمل على ضبط ما يسمى مؤشرات الحكمة الدولية في إفريقيا. لكن للأسف الشديد يبدو أنه حتى إفريقيا في حد ذاتها كاتحاد إفريقي هو يعيش حالة تجاذبات وحالة مناكفات، ولا أدل على ذلك المجهود الذي بذل في السنة الفارطة من طرف مجموعة من الدول لإحلال الكيان الصهيوني باعتباره مراقبا للاتحاد الإفريقي، رغم أنه لا يربطه بإفريقيا لا جوار جيوسياسي ولا روابط عميقة بأغلب الدول. ولولا الجهود والدبلوماسية الحثيثة الذي بذلها وزير خارجيتنا رمطلع ممرة والدبلوماسية الجزائرية لربما الخطر تفاقم أكثر بالقارة الإفريقية التي بين قوسين ينظر إليها في القرن ال21 بين قوسين وفق رؤيتين. الرؤية الأولى هي قارة مستباحة، والرؤية الثانية هي قارة لصراع الإرادات والقوى الإقليمية والدولية. للأسف الشديد الملف الليبي للأسف الشديد شأنه شأن جميع الملفات في القارة الإفريقية، وأعتقد أنه يدخل ضمن إعلانات ما يسمى العلاقات العامة. يعني يتم الحديث بشكل مبهم وبشكل مطاط عن ضرورة دعم المسارات الدبلوماسية والمسارات الدستورية في الدولة الليبية دون ضبط أجندة لذلك لا تلاحظ ربما أن هناك مجهود بذل من هذا الاتحاد الافريقي رغم المجهود الجزائري الذي تبذله لغرض جمع الافرقاء، لغرض هناك مبادره جزائريه، هناك المبادرات الثنائيه والمبادرات الدوليه، هناك مبادره المانيا، لكن المبادره الافريقيه بمعنى يعني تعبئه المجهودات الدبلوماسيه وتعبئه المجهودات الماديه ووضع أجندة خاصة لما يسمى مؤتمر ليبيا للأسف الشديد لحد الآن لم يتم وفق رؤية واضحة ودقيقة. لذلك أعتقد أنه دور الاتحاد الإفريقي لا أقول دورا هامشيا ولكن إلى حد كبير دور غير مفعل وغير ديناميكي. طيب، رئيس الاتحاد الإفريقي من دولة السنغال، صحيح، والمبعوث الأممي أيضا كذلك من دولة السنغال دكتورة هبة البشبيشي. يعني الملف في البيت الإفريقي لماذا لا يجد ربما طريقه إلى على الأقل التحرك نحو إيجاد حل؟ يبدو أنه سنعود إلى الدكتورة هبة البشبيشي، انقطع التواصل معها. طيب، دعني أعيد إليكم السؤال هنا في الاستوديو. يعني الملف الآن في البيت الإفريقي كل الإمكانات متاحة من أجل التحرك بالطريقة الأكثر نجاح. هو الأستاذ قوي أعطى ربما تفسير الهيكلي والمؤسساتي من موقف الاتحاد الإفريقي، لكن يجب أن نشير أن مخرجات مؤتمر برلين في محاوره الأربعة أعطت للجزائر والأمم المتحدة وكذلك ألمانيا هذا الدور السياسي في بعث المصالحة الوطنية الليبية. لكن في نفس الإطار، في إطار ما أشرت قبل قليل إلى ستيفاني ويليامز، فهي في إطار تقسيم الحوار السياسي أوكلت للمجلس الرئاسي الليبي الذي هو يقوم بمشروع المصالحة الوطنية الليبية. وعلى هذا الأساس الآن مبعوث الأمين العام للأمم المتحدة وهو رئيس البعثة الأمم المتحدة لدعم ليبيا تحدث في الأشهر القادمة ربما قد سنشهد
ما يسمى بالمؤتمر الوطني للمصالحة الليبية، وهذه المصالحة هي مهمة جدا. صحيح. لأن هنا قبل الحديث عن الانتخابات المفروض وعن قاعدة دستورية، الأستاذة ربما ضيفتك أشارت هدى إلى قضية ما يعرف بالعدالة الانتقالية، بمعنى أن في المراحل الانتقالية يجب أن يكون بناء الثقة على كل المستويات. عندما نقول بناء الثقة، أهم شيء فيه وهو المصالحة الوطنية التي تعني في الأساس أن يكون ليس فقط دور الاتحاد الإفريقي وإنما المجتمع الدولي ككل، لأنك تفتقد إلى قضاء مستقل، تفتقد إلى هيئات مؤسسات ذات شرعية، وبالتالي حتى إلى غاية اليوم لا يمكن أن تذهب إلى المحاكمات بدون أن تجد مؤسسات شرعية. لكن قبل ذلك المصالحة الليبية مهمة جدا في بناء الثقة والذهاب إلى بناء مؤسسات. طيب دكتورة هبة البشبيشي عادت للتواصل معنا. ربما البروفيسور مصطفى صاج كان يتحدث عن بناء الثقة في بين الأوساط السياسية في ليبيا. ماذا عن مبدأ التنازلات بين هذه الأطراف إذا كانوا يريدون المصلحة الليبية في الأخير؟ الحقيقة يعني بتصور أنه لم يعرض بعد على الأطراف الليبية أي من السيناريوهات المعتدلة ذات الثقة. خلينا نقول الكلام الحقيقي، يعني حتى الآن لم يعرض سيناريو حقيقي على هذه الأطراف المتنحرة، وثيقة ما، إعداد وثيقة دستورية تشمل يعني بقاء بعض السلطات في أيدي من يحكمون الآن حتى يعني يطمئنوا مستقبلا على أوضاعهم السياسية. لم يتم عرض سياقات جديدة داخل الوضع الليبي وداخل الكيان الليبي. إذا لماذا الاتفاق وأنا لم أحصل على جزء حتى مما أريد؟ الحقيقة لازم يكون هناك يعني الوين وين ابروتش اللي هو شيء متعارف عليه في المفاوضات الدولية، أن يكون هناك نوع من بناء الثقة كما قال دكتور صاير، وكل طرف يحصل على جزء مما يريد. هنا نتحدث عن التنازلات. إذا كنت أريد يعني فيما يخصني جزء مثلا نصل إلى 80%، أنا قد أتنازل عن 30% وأرضى بال 50%، لكن لا يعرض شيء. إذا كل شيء بالنسبة لي متاح والمعادلة صفرية. خليني كمان أشير على جزء في الاتحاد الإفريقي. يعني أنا سمعت سؤال حضرتك تتحدث عن الاتحاد الإفريقي. إذا تحدثنا عن الاتحاد الإفريقي، لا يعني أنا بثق في الاتحاد الإفريقي، وعندنا تجارب إفريقية لتعضيد مفهوم العدالة الانتقالية ومفاهيم يعني الانتقال السلمي للسلطة في عدد من الدول الإفريقية. وعندي تجارب كبير منها تجربة دولة جنوب السودان واتفاق نفاشة، ثم تعديل الاتفاق في الدوحة، ثم العودة مرة أخرى إلى اتفاق الخرطوم، وتنفيذ يعني بعض البنود الخاصة بسحب السلاح وتقاسم الثروة والسلطة وإيجاد عدد من النواب للرئيس سلفا كير. كان في تجربة كبيرة دعمها الاتحاد الإفريقي وكان متواجد. ما الأزمة في ليبيا؟ الحقيقة الأزمة في ليبيا أن ليبيا بالنسبة للمفهوم الإفريقي تعد دولة عربية، وهذا ينظر بالأساس لكل منطقة الشمال في إفريقيا، ينظر لها على أنها دول عربية بالأساس، وبالتالي لن تتقبل الحلول الإفريقية. فيعني يتعاون الاتحاد الإفريقي بسرعة. ماذا عن الحلول العربية إذا الحلول العربية القمة العربية دول الجوار يا فندم، دول الجوار كما طرح إعلان الجزائر وكما هناك دول الجوار يعني ولكن ربما بما أنك تتحدثين عن الحلول الإفريقية التي قد لا تتناسب مع هذا الملف العربي، القمة العربية مؤخرا في الجزائر وبتوافقات عربية جزائرية ومصرية ومع كل دول العربية تحدثوا عن ضرورة الذهاب نحو ربما آليات تنفيذية على أرض الواقع فيما يتعلق بالملف الليبي، خاصة فيما يتعلق بإخراج القوات الأجنبية، فيما يتعلق بالمصالحة، فيما يتعلق بتحديد موعد لهذه الانتخابات. إذن الحلول العربية متاحة. الحقيقة هي متاحة، ولكنها كما تحدثت هي تتحدث عن المنتج النهائي. أنت تتحدث عن نتيجة نهائية، ولكن البروسيس على أرض الواقع، العملية، التكوين يا فندم، المراحل التي تتخذ للوصول لهذه النتائج لم ينص عليها أبدا أي من الحلول العربية. والحقيقة هي دي الأزمة، أننا ننظر إلى المنتج النهائي ولا ننظر إلى التكوين والخطوات الأولى للإعداد لهذا المنتج النهائي. إذا ما تم زي ما قلت لحضرتك الثلاث خطوات التي تحدثت عنهم، وهم عدالة انتقالية، مصالحة وطنية، النظر للمصلحة الليبية وإعلاء الولاء
للمصلحة الليبية على ما دونها من ولاءات داخل ليبيا، وجود دول داعمة من دول الجوار، ووجود دولة كبرى على مستوى العالم تدعم المصالحة الليبية وسد العجز أو الفراغ الاستراتيجي. أعتقد أن ده تصور مبدئي لحل الأزمة الليبية وصولا إلى النتيجة اللي حضرتك بتستدعيها اليوم وتتحدث عنها الانتخابات الليبية. دكتورة هبة، ربما في سؤال أخير حول هذا الملف حتى نذهب إلى الملف الثاني والموضوع الثاني. دعينا نكون إيجابيين أكثر فيما يتعلق بأمل ربما المضي بخطوات على الأقل ثابتة فيما يتعلق بحل هذه الأزمة. ما هي السيناريوهات الأكثر إيجابية؟ ولن أسألك عن السيناريوهات ربما غير المتفائلة. أعتقد يعني بالنسبة لتصوري كسيناريو متفائل أن تدعو إحدى دول الجوار الجزائر أو مصر، أي من الدولتين التي تهتم حقيقة بالشأن الليبي، إلى عقد مصالحة وطنية على أراضيها تستدعي كافة الأطراف الليبية لعقد مائدة مفاوضات، ونعتمد مبدأ الوين وين أبروتش لإيجاد يعني مفاهيم أو سيناريو أو وثيقة يتفق عليها الأطراف الليبية حول كم المكاسب بالنسبة لهم وكل ما يحتاجه طرف، وبالتالي كم التنازلات اللي هتحدث علشان يكون في يعني صيغ تفاهمية بين هؤلاء الفرقاء، وبالتالي هيكون هناك تكوين سياسي ومظهر سياسي لحكومة ائتلافية تشكل من كافة الأطراف، لا يوجد استبعاد لأحد، لا يوجد استعداء لأحد، لا يوجد انصاف لفريق ضد آخر. يعني أتصور أن ده هيكون هو الشكل القادم بإذن الله. طيب، ابقي معنا حتى ربما نستكمل معك النقاش أيضا في الموضوع ثاني. بروفيسور بوحنيان، نتحدث عن المستقبل أو قراءة المستقبل الآن الملف الليبي. دعنا نكون على الأقل نتحدث عن السيناريوهات الإيجابية. إذا تحدثنا عن السيناريو الإيجابي فإننا يجب أن نتحدث عن مؤتمر جامع تقوده جامعة الدول العربية، تقوده الدولة ذات صلة بالشأن الليبي ويهمها استقرار ليبيا. وتذكر اللقاء الأخير الذي جمع السيد رئيس الجمهورية بولاية الجمهورية، قال نتمنى أنه من هنا لنهاية هذه السنة نتحدث عن استقرار كامل في ليبيا بوجود انتخابات ورئيس، وهذا شيء مهم جدا وملمح مهم يظهر أن ليبيا في المخيال الجمعي الجزائري يهم الجزائريين استقرار هذه الدولة على اعتبار دولة نتقاسم معها التاريخ والجغرافيا وأكثر من 900 كيلومتر. هذا شيء مهم جدا. هناك مؤشرات إيجابية أعتقد في حالة وقوع مؤتمر للمصالحة، خاصة إذا كانت تبنته الجزائر، على اعتبار أن الجزائر لا تملك أجندة معينة وتجربتها تجربتها مهمة جدا في مجال المصالحات، وأيضا حتى في مجال المصالحة وبناء السلم الداخلي، وأثبتت الواقع على أنها لا تصطف مع فريق دون آخر، وهذا شيء مهم جدا في حلحلة الأزمات الإقليمية والدولية. تكون في هذه القمة الجامعة. أنا لست مع فكرة الوين وين أبروش، لأنه لا نتحدث عن علاقات ما بين الدول، هذه نخبة، فيفترض أن تكون الفائز هو الوطن وليس الفرقاء السياسيين. يبدو أن توضع المصالح الشخصية جانبا. لماذا لا يقر هؤلاء السياسيون بأنهم سيودعون الحياة السياسية ويرسمون مسارات نهاية مسارهم في كونهم لن يترشحوا مستقبلا؟ هذا مسار مهم جدا يعطي تطمينات في كون هؤلاء لا ينظرون إلى ليبيا باعتبارها كعكة سياسية تقتسم، وإنما وطن يجب أن يتم بناؤه والمحافظة عليه. هذا أولا. يجب أن تكون هناك جهود دولية حثيثة وعميقة وصادقة في تجميد الأرصدة المالية ومصادر الدعم اللوجستي والمالي لجميع النخب ولجميع التيارات السياسية والميليشيات التي تعمل على تعميق وإطالة عمر الأزمة، وهذا عنصر مهم جدا وقد فعلته الأمم المتحدة. النقطة الثالثة، أعتقد أنه مع الاتحاد الإفريقي يجب أن يفعل، ودوره مهم جدا، وباعتبار أنه إفريقيا دولة مؤثرة في الاتحاد الإفريقي والجزائر كذلك، ولكن الاتحاد الإفريقي كما أثبت دوره المهم في بعض الدول، لكن هناك فشل في بعض الدول مثل إفريقيا الوسطى، وين وقعت مجازر الهوتو والتوتسي وغيره، بعدها في بوروندا وروندي، بحيث اقتنع الروانديون والبورونديون واقتنع الأفارقة بأن مسارهم بيدهم ولا تحتكم فيه إرادات دولية. أعتقد هذا شيء مهم جدا. النقطة الثالثة، في جميع الدول التي تعيش حالة اضطراب هناك ما يسمى في مجال العدالة الانتقالية ما يسمى الدستور المصغر. نحن نتحدث عن دستور كامل متكامل، ولكن وثيقة دستورية فيها 20 مادة 30 مادة 40 مادة يعهد إليها بتضميد الجراح وبناء الثقة
صحيح. ووضع المسارات المهمة التي يجب بناؤها في هذه المرحلة تمهيدا إلى ما يسمى بناء الدستور التوافقي الذي لا ترضى فيه فقط هذه الفرق السياسية والأفرقة السياسيين، ولكن أيضا حركات المجتمع المدني، على اعتبار أنه حتى عندما نتحدث عن سياسيين فنحن نتحدث عن سياسيين في الأصل تكوينهم كان خارج ليبيا للأسف الشديد، بمعنى أن الحياة السياسية كانت داخل ليبيا مسحرة. السياسيون أغلبهم كانوا معارضون أو كانوا إلى حد كبير على غير صلة بالواقع السياسي الليبي الآن. وربما لا يمتلكون حتى أدبيات. بعض السياسيين لا يملكون خبرة استكناه الواقع الليبي بجميع مفاصيله ومفاعله وأزماته الطويلة. وبالتالي هذا المؤتمر الجامع التي يجب أن يمهد كما قلت الطريق للدستور الصغير، الدستور الانتقالي، بناء الثقة ووضع أجندة دقيقة تتحالف فيها أطراف دولية، الأمم المتحدة من جهة، الاتحاد الأفريقي من جهة، وجامعة الدول العربية من جهة، ويتعهد هؤلاء السياسيون برسالة ثقة ورسالة بناء الرغبة كما نسميها، بأنهم على سبيل المثال لن يترشحوا مستقبلا. هذا يعطي ثقة كبيرة، وإلا لانتفض الشعب على هؤلاء السياسيون باعتبارهم هم أصل العقدة وأصل الأزمة. ونحن لا نريد أيضا أن نعود لنقطة الصفر، خاصة فيما يتعلق وهذا ما لا نريده وما لا تريده الجزائر. طيب، ربما بروفيسور سايج تحدث عن دور دول الجوار مهم جدا، تحدث عن الجزائر، تحدث عن مصر، دولتان وازنتان في القارة الإفريقية، وكذلك فيما يتعلق وعمقهما أيضا الأمني وكذلك القومي في هذه الدولة. أهمية هذا الدور طبعا أضيف إليها مصر، الجزائر، كذلك تونس. صحيح أنها خلفية دبلوماسية بالنسبة إلى الكثير من الفضاءات الليبية. طبعا هنا كان تقديري منذ بداية الأزمة، بمعنى أن الدولة، لا أقول القلب وإنما الجناحين بالنسبة إلى ليبيا هي القاهرة وهي الجزائر. وهنا انطلاقا إذا لاحظت مثلا بالنسبة إلى الجزائر في 11 سنة نتحدث عن القوات التدخل الأجنبي، عن المرتزقة، عن تصدير السلاح. لاحظ بأن كما أشار 900 كيلومتر حدودي مع ليبيا، أعطينا نوع من تأمين هذه الحدود سواء في شرق ليبيا أو في جنوبها، وهذا يمثل عامل أساسي. هنا بالنسبة إلينا لدينا آليات. قبل قليل أشرت صحيح أن الجزائر تحتضن الآن رئاسة الجامعة العربية ومخرجات بيان الجزائر للقمة العربية. كما أشرت في أدبياتك، المفروض أن تكون الإرادة العربية هي متلازمة ومرافقة لخيارات التسوية مع هذا الطرف الليبي. لكن للأسف الواقع ماذا يقول لي؟ قبل يومين لاحظنا اجتماع في طرابلس مع هو اجتماع استشاري غياب كلي بما فيها الجامعة العربية، بمعنى هذه علامة استفهام يجب أن تطرح في الإرادة العربية. هل هناك إرادة عربية حقيقية جماعية وإقليمية لحل هذه الأزمة؟ يضاف إليها أنت أشرت من الواقعية، حتى تحدثت مع كثير من الخبراء السياسيين الأمنيين في مصر في فضائيات إعلامية عربية، أنه من الضروري أن تكون القاهرة والجزائر على أساس أن الأمم المتحدة تتحدث، باعتبار أن دول الجوار مكتوية بآثار وتهديدات أمنية واستقرار، سواء بتصدير السلاح وتنقل المقاتلين الأجانب المرتزقة. ومن الضروري أن يكون الفضاء العربي فضاء صالحا لإعادة بناء ليبيا. واعتقد أن النخب ربما في الجانب السلبي تحدثت عن التجربة السابقة، لكن هناك نخب واعية وعقلانية في ليبيا. أعتقد أن التجربة تصل إلى النضج، لأن ما توصلت إليه من الخسائر على كل المستويات هنا يبدو لي بأن النخب الليبية لديها من القدرة على أساس أن تكون بناء نموذج محلي بخصوصيات سوسيولوجية ليبية. ونعتقد بأنه 10 سنوات كاملة ربما قدمت الكثير من الدروس والتجارب بالنسبة للنخبة الليبية، والآن المنطقة بحاجة إلى قيام دولة ليبيا الشقيقة. إذا نتحول إلى المشهد الثاني أو الموضوع الثاني، والذي يتعلق باحتضان الجزائر إذا لاجتماع مؤتمر اتحاد مجالس منظمة التعاون الإسلامي، حيث تتواصل بالجزائر العاصمة إذا أشغال الاجتماعات التحضيرية للدورة 17 لاتحاد مجالس دول الأعضاء في منظمة التعاون الإسلامي على مستوى اللجان في جلسات مغلقة. ويبحث المشاركون في عديد الملفات التي تهتم بالشأن العربي والإسلامي ضمن جدول أعمال الاجتماع. ويشكل هذا الحدث علامة فارقة في مسيرة الاتحاد ومحطة جديدة في تاريخ العلاقات البرلمانية الإسلامية العربية والإسلامية الإسلامية. إذن
للحديث حول هذا الموضوع كذلك نواصل معكم ضيوفي الأكارم. ربما نتحدث بروفيسور بوحنية عن أهمية هذه المنظمة في ظل هذا الزخم المنظمات إن صح التعبير الذي يعرفه العالم. تحدث عن ربما الاتحاد الافريقي، تحدث عن الجامعة العربية، ونتحدث اليوم عن منظمة التعاون الإسلامي. صحيح. طبعا احنا نعلم جميعا منظمة المؤتمر الإسلامي كيف تأسست وظروف تأسيسها وكيف كانت تسمى وكيف تحول اسمها، لكن اتحاد مجالس منظمة المؤتمر الإسلامي كهيئة إقليمية تضم هذا الفضاء الجغرافي والسياسي اللي يتجاوز حسب ما أعتقد هذا الفضاء أكثر من مليار نسمة يعني. وهذا الفضاء أيضا مجالس اتحاد الدول الإسلامية 54 مجلسا و32 من المنظمات الإقليمية والدولية. بمعنى هذا الفضاء الجيوسياسي وانعقاده في الجزائر، لأنه تقريبا أول مؤتمر انعقد في طهران في 99 وبعده انعقد في كثير من الدول الإفريقية، ربما آخرها كانت في تركيا وقبلها في واغادوغو بوركينا فاسو والآن في الجزائر. هذا يدخل ضمن ما نعتبره ديناميكية جديدة في الدبلوماسية الجزائرية في احتضان هذه القمة. فهي رسالة أن الجزائر لديها إمكانيات احتضان هكذا قمم على مستوى عال، هذا أولا، والدليل على ذلك نجاحها المنقطع النظير في تنظيم القمة العربية على مستوى الرؤساء صحيح في نوفمبر الفارط. الرسالة الثانية، الجزائر تمتلك من الإمكانيات والقدرات وما يسمى السوفت باور والهارد باور، القوة الصلبة والقوة اللينة، ما يجعلها بإمكانها تحريك الرواكد في مجال الدبلوماسية. والنقطة الثالثة، وأعتقد أنه مثل عقد هذه القمم بشكل دوري من شأنها أن تحرك ما يسمى الدبلوماسية البرلمانية. لاحظنا كيف أن رئيس البرلمان يستقبل بشكل دوري هذه الأيام رؤساء البرلمانات الدول الإسلامية والعربية، وهذا يدخل ضمن تفعيل العلاقات ما بين الدول العربية والإسلامية، على اعتبار أن الدول الإسلامية تعيش حقيقة تهديدات بنيوية، بعضها يرتبط بالجانب الشق صحيح. الأمني، ولذلك حتى شعار الذي يحمله هو إحلال الأمن والاستقرار. لاحظنا أيضا هناك تلك الظاهرة، ظاهرة الإسلاموفوبيا، ظاهرة التنمي الشعبوية واليمين المتطرف، حتى في الدول التي عرفت تاريخيا بدول اللجوء الإنساني مثل السويد والدنمارك والنرويج، يعني الدول الإسكندنافية اللي تاريخيا هي تعتبر دول اللجوء الإنساني وليس اللجوء السياسي. لاحظنا تلك النزعة التطرفية، ولدل على ذلك حرق المصحف الشريف على يد متطرف مؤخرا في السويد، والأزمة التي وقعت بينها وبين الدول الإسلامية. وحتى الجزائر نددت بهذا الفعل غير الأخلاقي وغير الشنيع الذي ينخرط ضمن ما يسمى مكافحة خطاب الكراهية والتطرف. ولاحظنا الأزمة كيف تفاقمت بين السويد وتركيا على اعتبار أن حرق المصحف تم أمام السفارة التركية. إذن عقد هذا المؤتمر يدخل كما قلت ضمن ما يسمى الدبلوماسية البرلمانية، والجزائر في حاجة إلى أن تفعل الدبلوماسية البرلمانية على اعتبار أنه الدبلوماسية لديها عناصر ثقيلة وميكانيزمات قوية ترتبط بالشق الاقتصادي، ولديها عناصر ترتبط بشق آخر هو ما يسمى الدبلوماسية الشعبية، الدبلوماسية البرلمانية، وحتى الدبلوماسية الروحية. لاحظنا قبل أشهر قليلة تقريبا قبل أقل من شهر عقد مؤتمر الشيخ العلامة المغيلي، وكيف صحيح. أن جميع وفود العالم الإسلامي انخرطت وحضرت الجزائر، وذلك يدخل ضمن هذا الإشعاع. أعتقد أن الديناميكية غير مسبوقة، وأن عقد هذا الاجتماع في هذه الظروف يعطي هذا الدفق وهذا الإشعاع للدبلوماسية الجزائرية الذي يجب أن تستمر، لأنه لا يمكن أن تبقى الدبلوماسية راكدة على اعتبار أن الجزائر تمتلك جميع المقومات، والجزائر كما لاحظت كما قلت أستاذ بدر الدين هذه الديناميكية غير العادية. الآن البرلمان هو في حاجة إلى تفعيل، ولاحظنا ذلك أيضا ما يسمى اللجان المشتركة ما بين الدول، لأنه حقيقة هذه اللجان ستنبثق عنها آليات عمل، وبمثل هذه الدبلوماسية البرلمانية هي التي تصل الدول إلى ما يسمى اتفاقيات الصداقة، اتفاقيات حسن الجوار، اتفاقيات العلاقات الاستراتيجية. أما عندما تكون البرلمانات بعيدة عن الشأن الدبلوماسي فإن ذلك طبعا سيحدث إرباك بين مؤسسات الحكم ومؤسسة الرئاسة وأيضا العمل الدبلوماسي. أعتقد أنه عقد هذا الاجتماع ستنبثق عنه كثير من المخرجات الإيجابية، وأيضا كما قلت يدخل ضمن إعطاء دفعة وديناميكية للدبلوماسية الجزائرية. طيب بروفيسور مصطفى صايج، نتحدث عن ربما هذا الاجتماع ونتحدث عن هذه المنظمة. البعض يقول بأنه كل هذه الملفات في المشهد ربما العربي الإسلامي أيضا كثير من الملفات معقدة تراكمت في السنوات الأخيرة، لكن هذه المنظمة يبدو أنه حضورها
في السنوات الماضية محتشم، وحتى أنها ربما تحتاج إلى آليات لتفعيل أدوارها، وهي التي أيضا تبحث عن مقر لها. طبعا سؤال وجيه جدا. اولا عندما ترى بثقلها الجيوستراتيجي والحضاري، بمعنى تتكلم عن العالم الاسلامي كما صحيح. قال يفوت المليار نسمه، لكن بكتل جغرافيه سياسيه تتحدث عن الكتله العربيه، الكتله الافريقيه، الكتله الاسيويه. بلغه الدبلوماسيه نحن نتحدث الآن ليس عن المنظمة إنما على عدد آلياتها، وهذه الآليات صحيح. هي مجالس وتعبير عن اتحاد البرلمانات الموجودة في هذه الدول. وبالتالي هذه الآلية المفروض أن تكون لديها كما سبقني الأستاذ أن تكون دور فعال الدبلوماسية الإسلامية الإقليمية على المستويات التي تهم الشأن الإسلامي. إذا لاحظت مثلا في اللجان الدائمة الأربعة أو الخمسة التي تشكلها، فاللجنة الأساسية هي السياسية والدولية، لكن حجم وتأثير هذه الدبلوماسية الإقليمية للأسف هو ضعيف جدا. إذا حسبته مثلا بمؤشر أساسي، أنت لديك اللجنة الدائمة لفلسطين، هذه صحيح. اللجنة الدائمة مجموع الأدبيات والنقاط التي تدرسها في الأمس فقط من بينها الجزائر، مجموعة الدول العربية تندد بالمجازر جنين، وكل سنة تقريبا وكل عشرية نسمع بالمجازر في جنين منذ دير ياسين إلى غاية اليوم. أين العالم الإسلامي بثقله الدبلوماسي؟ وهنا يبدو لي أن الحركية الدبلوماسية الجزائر فيما يتعلق بإعطاء فلسطين كاملة العضوية يمكن صحيح. أن يترجم كمخرجات لهذه القمة. هذا على المستوى السياسي إذا أخذت القضية الفلسطينية. لكن العالم الإسلامي كأقليات روهينجا مثلا أو مجموعة المسلمين موجودين في الكثير من الدول التي يعيشون فيها نوع من القمع وبدون محاسبة. للأسف المسلم أصبح دمه مهدور، بينما أصبح الآن القيم الغربية تدافع حتى عن اللا إنسانية. لاحظ هنا الفرق على أساس أنك لا تمتلك القدرة على التأثير أو النفوذ داخل الهيئات الدولية. هذا مهم بالنسبة إلى هذه النقطة في الجانب السياسي والدبلوماسي. لكن يبقى كذلك في الجانب الاقتصادي والتنموي. أنت تتحدث عن لجنة دائمة، ما هو ثقل هذه الاقتصاديات الإسلامية؟ للأسف إذا حسبت داخل الدائرة الإسلامية، دولة المقر هي طهران هي في صراع مع مجموعة دول. نعم. تركيا دولة أساس هي في صراع مع بعض الدول الإسلامية الأخرى. السعودية، بمعنى أنت لديك مجموعة من دول الأساس داخل المنظمة الإسلامية هي في صراع فيما بينها. وأصبحنا الآن للأسف صراع المذاهب في الوقت الذي أصبح البعض يتحدث عن حوار الديانات، بمعنى داخل الدائرة الإسلامية الواحدة صدامات وعنف كبير. وهنا للأسف عندما تبدأ السياسة توظف الجانب الديني فهو تخلق هذه التصدعات داخل الدائرة الإسلامية. وفي الأخير ربما أهم النقاط التي يمكن أن تشكل لك نقطة أساسية أن البرلمانات، الكثير من البرلمانات الإفريقية أو الآسيوية لا تمتلك برلمانات، بمعنى أنت كيف يمكن أن تؤثر أو تعكس الإرادة الشعبية؟ لأن اتحاد المجالس صحيح. البرلمانيات هي في الحقيقة تعكس الإرادة الشعبية، وهنا المشكلة في التحول الديمقراطي. الكثير من الدول لا تمتلك برلمانات، وبالتالي هنا الثقل الدبلوماسي البرلماني يعكس الإرادة الشعبية ممتاز. الحقيقية. دكتورة هبة، إن كنت معنا ربما نتحدث عن كل هذه المستجدات في المشهد الدولي، ونتحدث أيضا عن ربما إرهاصات لعالم جديد وخارطة سياسية جديدة في العالم وسط كل ما يحدث فيه. ما المنتظر أو ما المأمول من منظمة التعاون الإسلامي ومن اجتماع هذه المجالس البرلمانية اليوم في الجزائر في المستقبل، خاصة وأن العديد من الملفات خاصة الملف الفلسطيني يحتاج إلى تضافر الجهود اليوم؟ الحقيقة بالرغم من النظرة اللي بتشوبها بعض التشاؤمية عن وضع العالم الإسلامي، لكن أنا عندي نظرة نوعا ما تفاؤلية، إن أنا عندي كتلة سكانية كبيرة من المحيط إلى الخليج تنتمي إلى العالم الإسلامي. والحقيقة هذه الكتلة السكانية الكبيرة بينظر إليها على أنها ذات ثقافة دينية واحدة وذات لغة واحدة وهي اللغة العربية. وبالتالي هذا انتصار جيوسياسي كده مطلق ومنحة من الله، لكن إذا ما تم استخدامها بصورة إنسانية وبصورة فيها نوع من أنواع الإتقان في الاستخدام.
هذه الكتلة السكانية بالرغم من يعني اختلاف الأهداف وتشتت الأهداف في الفترة الماضية، لكنها جميعها الحقيقة عندها مبايعة وإطلاق على القضية الفلسطينية، وأنها دون باقي القضايا العربية هي القضية الأم الحقيقة، وهي القضية الجامعة الشاملة لكل يعني الانتماءات العربية والانتماءات الإسلامية. خلينا كمان ننظر نظرة إيجابية، لأن كل هذا التكتل الإنساني إذا ما تم دعمه وشحنه بصورة أو بأخرى، فنحن يعني أمام قوة تصويتية في الأمم المتحدة، أمام برلمانات لدول متعددة ومختلفة تدعم القضية الفلسطينية، أمام ثقافة واحدة تجاه عدالة القضية الفلسطينية. وبالتالي أعتقد أن العالم الإسلامي هو الداعم الأول للقضية الفلسطينية. التحول زي يعني ما أشار أستاذنا الدكتور صايغ أن البرلمانات تعبر عن الشعوب، وبالتالي فكرة دعم البرلمانات للمؤتمر الإسلامي أو منظمة المؤتمر الإسلامي هيكون هو تعبير عن الرغبة الشعبية الحقيقية في دعم هذه المنظمة وإيجاد مقر حقيقي لها ودعم الأقليات المسلمة على مستوى العالم. الحقيقة بالنسبة لي أنا القضيتين الأهم واللي بتمنى أن يتم تناولهم في منظمة المؤتمر الإسلامي هي القضية الفلسطينية بالدرجة الأولى، وأمان المواطن الفلسطيني وائتمانه على حياته وقدرته على ممارسة الحياة الطبيعية دون التعرض لمضايقات الاحتلال الإسرائيلي، ثم الشروع في الحديث عن وطن للفلسطينيين وإقامة دولة فلسطينية. ثانيا الحديث عن المقدسات الإسلامية داخل فلسطين. الحقيقة لازم يكون هناك دعم شعبوي ودعم عربي وإسلامي لهذه المقدسات والحفاظ عليها. أما بالنسبة لقضايا الأقليات على مستوى العالم، أعتقد أن دعم القضايا الخاصة بالإسلام في أفريقيا الوسطى وفي الدول الإفريقية وفي نيجيريا وتعرض المسلمين هناك لعدد من المضايقات والتضييقات وفي منطقة شرق آسيا، أعتقد أن الإجراءات ولائحة الإجراءات اللي قيل عنها أو تم الحديث عنها واتخاذها في عدد من برلمانات العالم العربي ويعني تصعيدها إلى منظمة المؤتمر الإسلامي، ده هيكون من أهم الإجراءات اللي بننتظر إن شاء الله أن يكون لها تأثير. وعلى كل سيكون لنا متابعة أكيد لمخرجات وكذلك مجريات هذا الاجتماع. دكتورة هبة، ربما في أقل من دقيقة ضيفي في الاستوديو نتحدث فقط عن الجزائر. الآن يبدو أنها في كل مرة وفي كل موعد من خلال هذه الاجتماعات تبحث عن عمقها العربي والإسلامي والإفريقي. ما أهمية هذا التحرك الجزائري اليوم للدبلوماسية؟ الأستاذ بدر الدين، الجزائر تعيش فترة الأمل فسيح، بمعنى في ظل هذه الأزمات التي تهدد دعني أقول المقدسات الإسلامية من فلسطين إلى القضايا التحررية، فإن الجزائر تجد نفسها في الترتيبات الأولى، لأن تعافي الجزائر على المستوى المؤسساتي وعلى المستوى الإرادة الشعبية هي دائما ما تنعكس إيجابا على القضايا العالمية وخصوصا القضايا الإنسانية والتحررية في العالم. نعم بروفيسور بوحنية. يبدو لي أن الديناميكية الدبلوماسية الجزائرية عملية مهمة جدا. كما قلت الجزائر تمتلك كل المقومات أن تعطي هذا الإشعاع الروحي الاقتصادي الأمني بحكم خبرتها، بحكم موقعها الجيوسياسي، بحكم خبرتها في بناء السلم، بحكم خبرتها في حلحلة الأزمات بالطرق السلمية، بحكم كونها تمتلك مقاربات مهمة في مكافحة الإرهاب، في عولمة تجريم الفدية للجماعات المسلحة، نشر ومأسسة الخطاب الروحي عن طريق مؤسسة علماء الساحل اللي مقرها في الجزائر وغيرها من المؤسسات ذات الصلة. أعتقد أن هذا هو الوقت المهم جدا لبعث هذه الديناميكية، الوقت الذي يسعفه الزمان والمكان والقيادة السياسية وأيضا تضافر جهود الفردية والجماعية. إذا شكرا جزيلا لكم، نقاش معكم شيق. شكرا جزيلا بروفيسور بوحنية أقوي أستاذ العلوم السياسية والعلاقات الدولية على الحضور وتقديم كل هذه الإفادات اليوم، وكذلك الشكر دائما للبروفيسور مصطفى صايغ أستاذ العلوم السياسية والعلاقات الدولية على حضوره دائما وكذلك تقديم كل هذه الإضافات. ونشكر كذلك ضيفتنا من العاصمة المصرية القاهرة الدكتورة هبة البشبيشي، إذا المختصة في الشؤون الإفريقية، كانت معنا عبر خدمة الهاتف. وكنا نأمل أيضا أن يلتحق بنا الأستاذ إذا إسماعيل الرملي الباحث المختص في الشؤون الاستراتيجية من العاصمة طرابلس، إلا أنه تعذر عليه اللحاق بهذا النقاش. بذا مشاهدينا نأتي إلى ختام هذا العدد من برنامج توقيت الجزائر. نلتقي الأسبوع المقبل بحول الله، في أمان الله.
ليكن في علم المواطنين المولودين بين الفاتح يناير وال31 ديسمبر 2006 أنهم ملزمون